yang bener oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين
Bismillahirrahmanirrahim. Yastabshiruna bini'matin minallah. Yastabshiruna bini'matin minallahi wa وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا الله والرسول من بعد ما أصابهم أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. صدق الله العظيم. آخر كلام والله موفق إلى أقوام الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.